شو يا وضاي؟ عم تضرب مرتك كرمال اسوار الذهب؟ لا حول ولا قوة الا بالله، لا ابو شوكات، ما مديت ايدي على مرتي مشان اسوار الذهب، ودوزن كلامك انت. لكن مشان شو ضربتها؟ علت صوتها علي وعلى امي، ومو بس هيك، جميلة انكشفت على الحرامي. يا لطيف، شو عم تحكي لك بشير؟ مستحيل هالحكي، مستحيل. لكن مو بس هيك، الحرامي الواطي لسه عم ينط من بيت لبيت وعم يكشف على اعراض العالم، واخوك العقيد القبضاي ما عم يعمل شيء. احكي منيح ابو حسن، احكي منيح. عم بحكي منيح، فضة سيرة باب، مشان الله فضة سيرة. ما بدها كثير صفنة ابو شوكات، ما بدها كثير صفنة. نحن ما عندنا نسوان تعلي صوتهم على رجالهم، الا اذا انت معود نسوانك على شيء ثاني. اوعك اوعك بشير، لا تكبر بالكلام، اوعك تغلط.